في هذه اللحظة قلعت بكل ما أملك من سرعة directement قهوة عمي كمال. لحقت دخلت القهوة مبتسم، شغل درت روحي نغيظ باش نبان انسان وليد فاميليا. السلام عليكم، واش عمي كمال، ça va الحالة؟ لاباس وليدي الحمد لله. وين راه سرباقة؟ ما كاش اليوم واقيل. او هذاك خلاص حاوزتو حاوزتو. علاه عمي كمال؟ يا ودي في وقت الخدمة حاكم التليفون وطالع هابط في البوك هذاك. وشنو البوك؟ ما فهمت. هذاك اللي فيه تصاور تاع les matchs ويقصروا فيه. فيسبوك عمي كمال. ايه هذاك. وكاش ما تعرف كاش واحد عاقل وخدام نجيبو يخدم عندي؟ لقد حان وقت رمي الصنارة. شوف عمي كمال، انا دوكا مانيش خدام بزاف، راهم يقولوا لي روح تخدم عندي، بصح على بالي بلي انت انسان مفملل. انسان وشنو مفملل؟ وليد فاميليا تما. مهم عمي كمال، راني هنا نخدم معاك. خلاص غدوه ان شاء الله على 6 تاع الصباح تكون هنا. بصح على 6 عمي كمال؟ كيفاه؟ خلاص مريقل عمي كمال. صحيت وليدي. وخرجت من القهوة ورحت للدار، خبطت الباب بسكه ودخلت نعرر. صدمت كي البيكشو كي يدخل الحلبة. يما لا راك تعيط، الله يعطيك الرحاور. الصبري الصبري الصبري، تشوفي دقيقة يما الصبري. مليون pas de عياط معايا. غدوه ان شاء الله الصباح نبدا نخدم في القهوة تاع عمي كمال. او عملت مليح، وكي خلصك ما 300,000 نروح للطبق تاع بنت خالتك حميده. يما يرحم يمك فهميني، انت المناسبة هادو تشري ticket باش تروحي ليهم ولا ما فهمتش؟ راكي راح للسطاد. بصح معليش ساهل ساهل، كي نخلص الرجلي غدوه من ذاك نوض على 5:30 تاع الصباح. اول مرة نتلاقى بهذا الوقت في حياتي. خرجت من الدار ورحت للقهوة. صباح الخير عمي كمال. صباح النور وليدو، قهويت ولا مازال؟ مازال عمي كمال. قهوة بعقلك وبدا تخدم. عمي كمال مسكين يبان ناس ملاح تما، انت نولي قهوة كل يوم هنا باطل. هايلة. ضربت فيها ثلاث كيسان كرام وربعه ميلفاي وزوج حبات كرواسو، وراح عمي كمال وبدات في العمل. نهار كامل وانا نحصر قهوة خفيفة، ثلاثة سكر، كاس tisane، فنجان زعتر، مسح الطابله ودير المزهر، خلاص الماء غير زيد عمر. استعملت كاع قوايا الخارقة، عييت. لحقت العشية جا عمي كمال. واش وليدو راك جايبها شوية؟ او الطيران عمي كمال، الدنيا دنيتها. يا مليح، باين باين باللي شاطر. خسارة عليك عمي كمال، خدام الرجال ما يلعب ما يدير رجال. وفي هذه اللحظة عمي كمال جبد 50,000 من جيبو مدها لي. شدت شو غدوه ان شاء الله بكر صباح كيما اليوم. بصح تعمل 50,000 هذه عمي كمال نروح نشريك الخبز ولا واش؟ لا لا وليد، وهذه ال journée تاعك. ها.